من جيل إلى جيل أصبحت قصة دبي إرثاً راسخاً وعبقاً تاريخياً ومنارة تضيء للعالم أجمع. ما الذي يجعل وعداً يتحدى الزمن ويستمر لأكثر من 70 عاماً؟ كيف بنت مدينة مستقبلها بيدها؟ وكيف حولت الضوء والماء من تحديات إلى واقع ملموس؟ في أوائل الخمسينيات كانت الطرق محدودة والمسافات طويلة، والمياه تحمل وتنقل في أوعية معدنية وجلدية تمر عبر الرمال الصحراوية، وإمدادات الكهرباء محدودة لساعات قليلة. وحتى في هذه البدايات المتواضعة كان المستقبل يصور في الأفق كحلم خفي ينبض بين البيوت، يلمع في قلب الصحراء ويعد بمستقبل أكبر وأكثر إشراقاً. بدأت الرحلة في عام 1952 عندما تم تركيب أول مولد كهرباء في دبي، تلاه مولد آخر في الشندقة بمقر المغفور له الشيخ سعيد بن مكتوم. في عام 1959 صدر مرسوم بتأسيس شركة كهرباء دبي، وأنشئت دائرة مياه دبي لتدار خدمات الكهرباء والمياه بشكل منظم لتلبية احتياجات المدينة المتنامية. في عام 1961 بدأت أول محطتين للكهرباء في ديرة، وتم تحويل أول 21 خط كهرباء في السوق مقابل محطة العبر القديمة. وفي الوقت نفسه بدأت جهود توفير المياه تتطور. مع رؤية ثاقبة وبتوجيهات المغفور له الشيخ راشد بن سعيد آل مكتوم، تركزت الجهود باستخدام أساليب علمية جديدة للبحث عن المياه، حيث اكتشفت احتياطات المياه قرب العوير، ووصلت المياه عبر الأنابيب إلى منازل دبي. كما تطورت وحدات إنتاج الطاقة وتحلية المياه في جبل علي ضمن منظومة واحدة بين عامي 1961 و 1972. وشهد عام 1974 بداية العمل على تنفيذ محطة السطوة للطاقة. وفي عام 1979 بدأت محطة جبل علي لإنتاج الكهرباء وتحلية المياه تشغيلها على نطاق واسع، مع تقليص الاعتماد على المياه الجوفية كمصدر أساسي للمياه الصالحة للشرب. بدخول الحواسيب إلى أنظمة التحكم بدأت دبي مرحلة الأتمتة، فشهد عام 1982 افتتاح أول مركز مراقبة وتحكم في مشرف لتعزيز الأتمتة والتميز التشغيلي. ومع أواخر الثمانينيات وبداية التسعينيات حققت دبي نهضة نوعية تمثلت في افتتاح محطات جديدة لإنتاج الكهرباء وتحلية المياه ذات كفاءة عالية. شهد عام 1992 صفحة جديدة في قصة دبي، عندما اتخذ المغفور له بإذن الله الشيخ مكتوم بن راشد آل مكتوم قراراً تاريخياً بدمج شركة كهرباء دبي ودائرة المياه تحت مسمى هيئة كهرباء ومياه دبي، لتبدأ مسيرة الهيئة في التميز والتطور. وبتوجيهات القيادة الرشيدة والرؤية الثاقبة لصاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله، أصبحت الهيئة اليوم مؤسسة رائدة عالميا مستدامة ومبتكرة ملتزمة بتحقيق الحياد الكربوني. في قلب هذا التطور تلتزم الهيئة بصياغة مستقبل الطاقة واستدامتها في دبي عبر إنشاء بنية تحتية للكهرباء والمياه رائدة عالمياً، وذلك من خلال مشاريع منها مجمع محمد بن راشد آل مكتوم للطاقة الشمسية، أكبر مجمع للطاقة الشمسية في موقع واحد على مستوى العالم، والمحطة الكهرومائية في حتى، ومشروع الهيدروجين الأخضر، ومحطة حصيان لتحلية المياه باستخدام تقنية التناضح العكسي، وأنظمة متقدمة لتخزين واسترجاع المياه الجوفية.
وأطلقت الهيئة مبادرات طموحة ذكية ومستدامة، منها شمس دبي والشبكات الذكية ومحطات الشحن الأخضر للمركبات الكهربائية، بالإضافة إلى إنشاء مركز البيانات الأخضر التابع لمركز البيانات للحلول المتكاملة مورو، مع تبني الهيئة لأحدث التقنيات الإحلالية والثورة الصناعية الرابعة والذكاء الاصطناعي وعلوم الفضاء وفقاً لأعلى المعايير العالمية في الجودة والكفاءة والاعتمادية والتوافرية. كما إن نموذج الشراكة بين القطاعين العام والخاص الذي طورته الهيئة يعد نموذجاً رائداً للشراكات وجذب الاستثمارات في مجال الطاقة والمياه. وفي أبريل 2022 خطت الهيئة إنجازاً مفصلياً جديداً بإدراجها في سوق دبي المالي، وأصبحت في وقتها أكبر شركة مدرجة في السوق. ومع تقدم المدينة تتجلى الذكريات في كل زاوية، من الآبار الأولى إلى المولدات ومحطات الكهرباء والتحلية، وصولاً إلى القرارات المفصلية التي شكلت ملامح تاريخ دبي عبر العصور. تاريخ لم ينسى، بل حفظ ليبقى شاهداً على رحلة البناء والطموح. وانطلاقاً من إيمانها بأهمية صون هذا الإرث، عملت الهيئة على بناء وتمكين القدرات المواطنة وتأسيس فريق إماراتي متخصص في مجالات حيوية تشمل الطاقة المتجددة والنظيفة والشبكات الذكية وكفاءة الطاقة والمياه. وكجزء من جهودها في حفظ الإرث للأجيال القادمة، استلهمت الهيئة تصاميم محطاتها من الطابع التاريخي والتراثي لمناطق دبي، ونفذت أعمالاً فنية مبتكرة على مبانيها ومشاريعها، من بينها شلالات حتى المستدامة التي تحتضن جدارية زايد وراشد احتفاءً بعطائهما الكبير وإرثهما الوطني. يوثق متحف الهيئة في مركز الاستدامة والابتكار إرثاً صنعه الجهد والإصرار، ويروي قصة ملهمة للأجيال وللعالم. ما بدأ حلماً ووعداً أصبح اليوم واقعاً ملموساً. مسيرة هيئة كهرباء ومياه دبي تثبت أن المستحيل ممكن، وترسم مستقبلاً أكثر إشراقاً واستدامة للأجيال القادمة. دبي صارت أحلام، مو بأنا آلاف اللي أحسن مني أنا مستعجبين بدبي كيف نهضت، كيف مدوا مالها، وين يعني الكهرباء اللي في دبي في أمريكا ما في، الماء اللي في دبي في أمريكا ما في. حقيقة الناس الآن كلها تفكر في مسألة الاستدامة ومسألة حماية البيئة ومسألة الطاقة النظيفة، وهذه الأمور مطروحة بشكل عالمي يعني، فبالتالي الهيئة هي سباقة في هذه المسائل يعني، سواء في الطاقة الشمسية غيرها من الأمور يعني، ونحن فخورون بهذا إن شاء الله، ونأمل أن يكون هذا في المستقبل على يد الكفاءات المواطنة وعلى يد الخبرات العالمية أن يصل إلى آفاق عليا في المستقبل. إرث دبي ليس وليد الصدفة، بل هو ثمرة رؤية استثنائية وتوجيهات ثاقبة ودعم لا محدود من قيادة رشيدة التي آمنت بالريادة نهجاً وبصناعة المستقبل رسالة وبترسيخ التنمية المستدامة هدفاً. وانطلاقاً من هذه الرؤية الطموحة خطت دبي خطوات واثقة وكبيرة في قطاعي الكهرباء والمياه، مستندة إلى استراتيجيات واضحة شملت استراتيجية دبي للطاقة النظيفة 2050 واستراتيجية الانحياد الكربوني 2050 لإمارة دبي، وحزمة متكاملة من برامج الاستدامة والمشاريع العالمية الرائدة، وفي مقدمتها مجمع محمد بن راشد آل مكتوم للطاقة الشمسية. واليوم نجني ثمار هذا الأداء المتكامل والالتزام الراسخ بقيم الريادة والاستدامة
تتصدر شبكتي الكهرباء والمياه في دبي المراتب الأولى عالميا في 13 مؤشرا رئيسيا للأداء، في إنجاز يجسد قصة نجاح ملهمة تعزز مشاعر الفخر بوطننا الغالي وتضاعف حجم المسؤولية لمواصلة التميز والريادة. هذا هو إرث دبي، رؤية تتحول إلى إنجاز، وإنجاز يصنع المستقبل.